السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله آخر جزء في اللوكال كاردياك اكزامينيشن. هكون معاكم دكتورة منى هاشم الوكيل، مدرس مساعد قسم طب الأطفال وحدة أمراض القلب. الأجندة بتاعتنا إن شاء الله هيكون فيها بري تيست صغير هنعيده تاني في الآخر، هنعمل ريفرش لبعض المعلومات القديمة، هنعرف ال areas of auscultation لأن مهم بالنسبة لي أكون عارف أنا بحط سماعتي فين، هسمع بإيه which part of stethoscope، اتعلم ازاي اعمل systematic comment على الاوسكالتيشن، وفي الاخر في فاينل تيست. هنبدأ في الاول خالص بالبري تيست، نسمع مع بعض ويا ريت يكون معانا ورقة وقلم ونحاول ندون فيها على قد ما نقدر الداتا اللي نقدر نطلع بيها، وفي الاخر هنعيد التيست تاني ونشوف احنا قدرنا نميز حاجات اكتر ولا لا. ده الساوند الاول. الساوند التاني. نسمع مع بعض الساوند التالت. اخر ساوند هنسمعه. الهارت موجود فين؟ الهارت موجود في الميدياستاين، بس الهارت مش الرايت رايت والليفت ليفت، لا احنا تلت على الرايت وتلتين على الليفت. طيب معنى ذلك برضو ان الرايت رايت والليفت ليفت؟ لا، هو واخد اوبليك بوزيشن شويه عشان نقدر نتخيله. هناخد مقاطع تانية بحيث ان الرايت فنتركل اللي كان قدامنا متقشر من حوالي البريكارديوم دوت anteriorly and to the right، والليفت فنتركل posteriorly and to the left. والجريد فيسلز لما بتيجي طالعه زي ما احنا شايفين البلمونري ذا موست انتيريور ستراكشر، والاورطه لافف كالقرش طالع فوق اهو، بس الاورتيك فالف نفسه وراه. تمام. خدنا لاترال فيو عشان نشوف الاتريوم، شفنا الليفت اتريوم كالموست بوستيريور ستراكشر اوف ذا هارت. من ورا خالص الديسندنج اورتا هو بينزل جنب السباين، وقدامه على طول الاي في سي. الهارت بيتكون من ايه؟ زي ما كنا عارفين هو 4 chambers وبيطلع منه 2 جريد فيسلز. ليفت اتريوم يسلم ليفت فنتركل، رايت اتريوم يسلم رايت فنتركل، ليفت سايد هيطلع الاورطه، رايت سايد هيطلع البلمونري. تمام. الفيو ده احنا خدنا كات سيكشنز من فوق، شلنا الاتنين اتريومز وشلنا جريد فيسلز فوق الفالف ليفل، وبدأنا نبص ناحية الشمال دوت الميترال فالف اللي هو ضلفتين، ناحية الشمال ده الضلفات دوت اللي هو الترايكاسبيد فالف. الاورطه اللي قاعد في وسطهم الدايره اللي لونها احمر، والدايره اللي قدام خالص البلمونري. لو تلاحظوا ان الاورطه شويه ناحيه اليمين وان البلمونري شويه ناحيه الشمال. الاورطه is more posterior، البلمونري is more anterior. تمام. وده بيحصل زي ما احنا عارفين عشان خاطر crossing each other، هما مش طالعين. كان حاجه في الامبريولوجيكال بوينت اوف فيو هما الاتنين كانوا ترانكس ارتريوزس وسيبريتد عن طريق سبايرال سيبتم، فبقى الاورتا بوستيريور والبلمونري انتيريور. كاردياك سايكل تتكون من سيستول ودايستول. سيستول اللي بيحصل فيه هنكونتراكت ونطلع الدم، يبقى لازم الايه السيميليونر فالف تكون مفتوحه. الدايستول هريلاكس ومدخل الدم، فلازم الاي في فالفز هي اللي تكون مفتوحه. بس الموضوع مش ذات سيمبل قوي، لازم نفتكر شويه في الكاردياك سايكل كانت اطول من كده. هو احنا عندنا سيستول ودايستول، بس في مرحله في كل واحد فيهم بيكون فيها الاربعه فالفز مقفولين. الاربعه فالفز مقفولين امال يبقى اسمه سيستول او دايستول ازاي؟ هو بمنتهى البساطه دي مرحله الهارت بيستعد فيها من غير ما يغير الحجم، بيغير الضغط جوه التشامبر دي بس من غير ما يغير الحجم.
في السيستولي بنسميها الايزو فوليميك او ايزومتريك كونتراكشن فيز. تمام، تبقى الاربعه فالفز مقفولين، انا بستعد بقوه جدا ان انا ازود البريشر جوايا، بس انا لسه ما فتحتش اي فالفز فما غيرتش الحجم بتاعي. تمام، وبعد كده يحصل الفنتريكولار ايجكشنز ونطلع الدم اللي عندنا. وبعدين في الريلاكسيشن فيز الاربعه فالفز مقفولين، انا بريلاكس خالص. تمام، الفنتريكل بيريلاكس ولسه ما غيرش الحجم بتاعه، لسه ما ملاش. تمام، بالظبط كده. وبعدين يفتح الاي في فالفز، يملى في الاول الفنتريكولار فيلنج فيز اللي هي بينزل الدم لوحده 70% منه، وبعد كده يحصل الاتريال كونتراكشنز او اتريال كاك، بتقوم منزله 30% اللي فاضلين من الدم، وهكذا وتلف السايكل. واحنا حاطينها على الهارت ساوند تحت، ودي هنعرفها كمان شويه. الفيرست هارت ساوند اهو، والسكند هارت ساوند ما بينهم الاثنين السيستول، والسكند ويجي الفيرست تاني في الدايستول. يبقى السيستول المرحله بتاعته هقسمها لايزو فوليميك كونتراكشن فيز، وبعد كده الايجكشن، وبعد كده الدايستولي هيبقى ايزو فوليميك ريلاكسيشن فيز والفنتريكولار فيلينج، وفي الاخر الاتريال سيستولي. تمام، نبدا بقى في الاوسكالتيشن. اما تسمع كلمه اوسكالتيشن لازم يخطر في بالك 3 اسئله: هسمع فين، هسمع بايه، وهسمع ايه. ما ينفعش يتقدم سؤال فيهم فوق التاني. هنبدا بهسمع ايه اللي هي الارياز اوف اوسكالتيشن. هو السؤال انا هسمع فين؟ هسمع الهارت. الهارت بيمثله ايه؟ البريكارديوم. بس خلينا نراجع معلومه صغيره كده. هو الدم هو ماشي جوه الهارت المفروض ان انا بسمع له صوت اصلا؟ لا، هو انا ما بسمعلوش صوت. امال صوت الهارت ساوند النورمال اللي هي اس 1 واس 2 الكلام دوت. اس 1 واس 2 مش بيحصلوا لسريان الدم نفسه جوه الهارت، اذا في الفلو نفسه ما فيش منه مشاكل. امال انا بسمع صوت ايه؟ بسمع صوت الفالفز. تمام، بغض النظر هنعرف بعد شويه ان هو صوت الكلوجرز اوف ذا فالفز. اذا فانا هدور بالسماعه بتاعتي على اماكن الفالفز دي. احنا قلنا ان الاورطه ناحيه اليمين. تمام، يبقى في السكند رايت انتركوستال سبيس. البلمونري كان في الصوره ناحيه الشمال. طلعنا البلمونري اري اللي هو الليفت سكند انتركوستال سبيس، والترايكاسبيد على اللور ليفت ستيرنال بوردر، والميترال على الايبكس على حسب طبعا سن العيان. الفكرة ان انا دايما بدور على اقرب مكان عشان اسمع فيه. احنا لو واقفين كلنا في اوضة وعايز ابتدي احكم وحد بيتكلم، عايز ابتدي احكم عليه، هل اللي واقف بعيد خالص اللي يحكم صوته عالي او واطي او في مشكلة في صوته ولا لا، ولا اللي قاعد جنبه؟ اكيد اللي قاعد جنبه. فهي دي فكرة الارياز اوف ذا هارت. كل فالف اخترنا له مكان قريب جدا جدا منه بحيث ان انا اقدر اسمعه بسهولة. فاخترنا الاربع اماكن الاساسيه اللي هي الاورتيك والبلمونري والترايكاسبيد والميترال زي ما قلناهم. بس احنا في الاطفال عندنا كونجينيتال هارت ديزيز، فبنزود مكان كمان اللي هو الليفت ستيرنال بوردر. الليفت ستيرنال بوردر تحت السكند سبيس بنسمع ايه؟ هو المفروض الرايت فنتركل، وقلنا وراه الليفت فنتركل، فالرايت فنتركل قاعد هنا ورا الاسترنم باين حته منه ناحيه الليفت، والليفت فنتركل وراه، يبقى ما بينهم ايوه الانتر فنتريكولار سيبتا، يبقى المكان ده هسمع عليه كويس جدا الفي اس دي. طب احنا قلنا من شويه برضك ان الديسندنج اورتا بينزل ورا عند السباين، فده ادد اريا برضك، لان ممكن يحصل في الديسندنج اورتا كواركتيشنز، ناروينج، وات ايفر. في ناروينج حصل في المكان ده هنسميه كواركتيشنز، فانا لو عايز اسمع كواركتيشنز او الناروينج دوت، ما البلد لما هيمشي فيه هيعمل لي صوت، يبقى هسمعه على الباك. فين في الباك؟ ما بين الاثنين سكابيلا، فبنسمي مكان كمان سبيشال سايت لنا كبيدياتريكس الانتر سكابيلر اريا. يبقى كده عندنا اورتيك، بالمونري، ترايكاسبيد، مايترال. تمام، ومعانا الليفت ستيرنال بوردرز، والباك اللي هو الانتر سكابيلر اريا. دوت شكلهم على العيان. ادي الاورتيك رايت سكند انتركوستال سبيس، البلمونري ايوه الليفت سكند انتركوستال سبيس، ترايكاسبيد على اللور بوردر بتاعت الستيرنم، اند الايبكس على حسب الميترال اريا على حسب مكان الايبكس في الايج بتاعنا. وورا ما بين الاتنين سكابيلا هبقى بسمع الكواركتيشنز الانترسكابيلر اريا بالظبط. بس انا بسمع الصوت زي ما قلنا في المكان ده، زي ما انا بتكلم اللي جنبي سامعني، هي برضو هيسمعوني. فكل فالف منهم ليه اريا اوف بروباجيشنز، ما ننساهاش لانها حاجه مهمه في الكرايتيريا بتاعت الميرمرز، هنعرفها في المحاضره الجايه. هنسمع بايه؟
اكيد بالستيثوسكوب. هو الفكره هسمع بالبل ولا بالدايفرام؟ البل مخصص لللو فريكوانسي ساوند او اللو بيتشد ساوند، تمام، والدايفرام بسمع بيه الهاي بيتشد ساوند. معظم الاصوات اللي على الهارت هي هاي بيتشد ساوند، تمام، فبتسمع كويس بالدايفرام. بس البل مش بسمع فيه اللو بيتشد ساوند، ما بتتسمعش بالدايفرام، فبنحتاج ان احنا نسمعها بالبل. الهاي بيتشد ساوند زي ما قلنا بتتسمع كويس بالدايفرام، دي معظم الاصوات اللي بنسمعها، فيرست سكند هارت ساوندز، معظم الميرمرز اللي موجوده، الاوبننج سناب، الكلاك، دول الحاجات من الادد ساوند هنعرفها بعد شويه. طب اللو بيتشد ساوند third or fourth heart sound and diastolic murmur of mitral stenosis. كده انا جاوبت على سؤال بسمع فين وبسمع بايه. طب هسمع ايه؟ هو ده السيستماتيك كومنت بتاعنا. بسمع الهارت ساوندز النورمال، وبسمع الاديشنال ساوندز موجوده ولا لا، وبسمع هل في ميرمرز ولا لا. هنبدا كلامنا بالهارت ساوند، بس عايزه ادي الاول، واحنا جايين نسمع في الاول هنكونسنتريت على الهارت ساوند بس. هنكونسنتريت ازاي نقدر نميزها، اميز S1 من S2. في اكتر من طريقه هنعرفها لتمييزهم، وبعد كده اركز يبقى بعد S1 في السيستول، بعد S2 في الدايستول. هركز كويس جدا في حاجه في السيستول في اصوات مسموعه ولا لا، وفي اصوات مسموعه في الدايستول ولا لا. ما ينفعش تسمعهم كلهم مره واحده. اذا هنعمل ايه؟ هنركز S1 و S2 مين فيهم، مين S1 مين S2، عشان اعرف السيستول من الدايستول، واعرف الابنورماليتي اللي مسموعه ديت واربطها بيه. هنبدا بالنورمال هارت ساوند اللي هم ايه؟ اللي هم S1 و S2، تمام. ملاحظين ان ما بين S1 و S2 اللي هو السيستول مسافه قصيره، ما بين S2 و S1 اللي بعده في الدايستري مسافه طويله، فده ممكن يساعدني ان انا اميز السيستول من الدايستول. خلينا نسمع المثال الجاي. هنا الهارت ريت بتاع العيان دي في حدود ال60. لاحظنا ايه؟ لاحظنا ان S1 S2 بعد كده مسافة طويلة، بعدين S1 S2، تمام. بس دوت عشان الهارت ريت بتاع العيان قليل. طب تخيلوا معايا ال60 دي هضاعفها واخليها 120. نسمع المثال الجاي. انا قادرة اميز زي ما كنت بميز الهارت ريت القليل اللي هو 60، واضح جدا الفرق. ففي طرق تانية لتمييزه. اشهر طريقة لتمييزه ان انا احط السماعة بتاعتي اللي انا حاططها على الايبكس مع كل رفعة ونازله لها الرفعه سيستول، النازله دايستول. طب انا مش حاطط السماعه على الايبكس، انا حاططها على الاورتيك اريا، يبقى ايدك على الايبكس مع رفعه ايدك ده سيستول، ومع نزله ايدك ده دايستول. طيب في طريقه تانية من غير ما احط ايدي على الايبكس، انا مش حاسسها كويس لاسباب اللي انتوا عرفتوها في البالبيشن. عايز اعرف بطريقه اخرى، يبقى انا ممكن احط ايدي على واحده من البريفرال بالسيشنز، ومع رفعتها يبقى ده السيستول، مع نزلتها يبقى ده الدايستول. اقرب بريفرال بالسيشنز الهارت هو الكاروتيد بالسيشن، بحط ايدي على الكاروتيد بالسيشنز وبقارن. طب ما انا احط ايدي على الراديال بالس سهل وقريب وانا بعد الراديال بالس بتاع العيان. لا، بلاش تعتمد على الراديال بالس، لان يبقى في سنه ديلي شويه من الاس 1، فده ممكن يعمل لك كونفيوجن في الاول. مع الوقت ومع اكسبيرينس السماع مش هحتاج قوي اقارن واحط ايدي على كاروتيد بالسيشنز او على الايبكس او هارت ريت يكون قليل. الطرق اللي احنا قلناها للتمييز انا هقارن ما بينهم بكواليتي. فيرست هارت ساوند هو لاب، شويه lower pitched، شويه مش كتير يعني. second هارت ساوند سن higher pitched، فبقارن ما بينهم مع الوقت بالكواليتي نفسها، هعرف ده S1 ولا S2. طيب ايه هما النورمال هارت ساوندز؟ احنا قلنا من شويه ان اللي بيحصل ان انا ما بسمعش صوت للدم طول ما هو ماشي، بس بسمع صوت للدم نتيجه لحركه الفالف. الاوبننج ده بيفتح عادي، ما بسمعلوش صوت، ده فلو عادي. الكلوجر هو ده اللي بسمع له صوت. طب انا عندي كام فالف؟ انا عندي 4 فالفز،
كل اتنين مع بعض بيمشوا مع بعض. الاتنين اي في فالفز دولت على ليفل هيمشوا مع بعض، الاتنين سيميليونر فالفز دولت على ليفل هيمشوا مع بعض. فيرست هارت ساوند ده بيحصل ليه؟ يحصل نتيجة كلوجر لفالف. انه فيهم بالظبط كده؟ التريكاسبيد والميترال فالف. اذا فانا لو عايزه اسمعه هختار اقرب مكان لهم على البريكارديوم، هسمعه على الميترال اريا اللي هي الايبكس اند ترايكاسبيد اريا عشان اقدر اسمع وادي كومنت كامل عليهم. ده اول سؤالين المفروض تجاوبهم وانت بتسمع الهارت ساوندز caused by ايه وبيست هيرت مع مين. السؤالين التانيين انت لازم تبقى عارف الانتنستي بتاعته وهل في سبليتنج ولا لا. هو ايه اللي بيتحكم في الانتنستي؟ هو عوامل كتير بس اشهرها احنا قلنا ان اللي بيحصل ان الفالف ده بيقفل فبسمع صوت نتيجة قفلان. طب هو بيقفل ليه؟ بالظبط نتيجة فرق بريشر جريدينت ما بين التو رومز. فكل ما البريشر جريدينت ده زاد هسمعه بصوت واضح اكتر، طول ما البريشر جريدينت ده قل مش هسمعه بصوت واضح. تمام، حلو. والفالف ده لو سليم هسمعه بصوت، ولو ديزيز هسمعه بصوت تاني. طيب يعني ايه بقى؟ يعني الانتنسي ديت يا اما هتكون اودبل مسموعه نورمال افريج ما فيهاش مشكله، يا اما هتزيد هسميها اكسنتويتد، يا اما هتقل هتبقى ويك، يا اما هتبعد قوي هتبقى ديستنت، يا اما هتستخبى مع حد هتبقى مفلد. نبدا اول حاجه ب increasing الانتنسي. ده شكل الميترال فالف. خدنا كات سيكشن في هارت طلعينه من كادفر. احنا شايفين قد ايه؟ بصوا ده الميترال فالف، ليفت اتريوم فوقيه، وبعد كده الميترال فالف دي في كوردي ماسكه في البابيلي، وبعد كده طالعه لجزء الاوتلت عشان تطلع الاورطه. ليفت قد ايه؟ سن رقيقه بتسمعني الساوندز الافرج اللي انا متعود عليه. تخيلوا الجزء السن قوي دوت بقى بالمنظر ده، ثيكند فايبروزد. كات سيكشن تاني هنشوفه اوضح، بقى ثيكند جدا فايبروزد خالص. هل الساوند اللي هسمعه من قفله تو لايرز رفيعين هو نفس الساوندز اللي هسمعه اما التو لايرز دولت يبقوا ثيكند وفايبروزد؟ اكيد لا، هسمع الصوت اعلى. ده اللي احنا بنسميه الاكسنتويتد فيرست هارت ساوند. هنسمعه مع بعض دلوقتي. الفويس اللي هتسمعوه هتلاحظوا فيه اصوات كمان مع الاس 1 والاس 2. كل طلبه منكم قبل ما تسمعوا الفويس ده هنحط السماعه بتاعتنا على الهارت بتاعنا احنا ونشوف الفيرست هارت ساوند المفروض يكون طبيعته ايه والسكند هارت ساوند طبيعته ايه، اوكي، عشان نقدر نميز. ماشي، دي نقطه. او نطلع بالريكوردنج لورا ونسمع الهارت ساوندز من اللي احنا منزلينها. هنسمع دلوقتي، هنقارن الانتنستي بتاعت الاس 1. انا مش محتاجه منك تسمع حاجه تانية خالص في الفويس، اوكي؟ لاحظتم الفرق ولا تسمعوا تاني؟ نسمع تاني. الاس 1 لو قارنتها بالاس 1 اللي انت سامعها عليك هتلاقي الاس 1 هنا اكسنتويتد زايده، بتدي صوت اعلى. يبقى ده الاكسنتويشن. ممكن يكون ويك. احنا قلنا اللي بيتحكم حاجه من الاتنين، يا الفالف يا فرق البريشر جريدينت يا عوامل تانية هنقولها كمان شويه. طب انا هنا الفالف سليم ما عنديش فيه مشكله، اذا في العامل التاني هو اللي هيتحكم اللي هو بالظبط فرق البريشر جريدينت. هو مين اللي بيعمل فرق البريشر جريدينت دوت؟ الليفت فنتريكولار والرايت فنتريكولار كونتراكشنز. تمام، ومين اللي بيعمل الكونتراكشن؟ انهي لايرز بالظبط؟ بالظبط كده المايوكارديوم. طب تخيلوا كده لو حصل ديزيز في المايوكارديوم ده هتعمل نفس البريشر جريدينت ولا هتبقى ويك ومش هتسمعني السيم بريشر جريدينت؟ هتبقى ويك ومش هتسمعني. ايه ديزيز اللي ممكن تحصل؟ ممكن يبقى في مايوكاردايتس انفلاميشن بس، وممكن تبقى دايليتد كارديوميوباثي والتشامبر دي بدل ما كانت سيك وسترونج زي ما في الصوره النورمال هتبقى ثين فايبروزد، مش هتقوم نفس الاكشن، مش هتقدر تجنريت السيم بريشر، فاكيد هتسمعني هيبقى فرق البريشر جريدينت اقل فهسمع صوت اقل. تمام. ممكن الصوت ما يبقاش ويك ولا حاجه
بس نتيجة وجود لايرز كتير جدا ما بين السماعة بتاعتي وما بين الهارت انا مش قادر اسمع الصوت كويس، فبحس ويك. بس هو مش ويك، هو ديستنت، جاي لي من بعيد. تمام. ايه اللي ممكن يخلي ديستنت؟ تعالوا نتخيل اللايرز بتاعتنا. اول حاجه السكين والسبكتينيوس تيشو، في اشهر سبب في الاطفال دلوقتي كارثه، الاوبيزيتي. او ممكن البلورا يكون فيها افيوجن، نيوموثوركس، باي نيوموثوركس، وات ايفر، يبقى البلورا ممكن تكون كوز. او يكون نفس الحاجه اللي في البلورا ديت في الساك اللي حوالين الهارت، بريكارديال افيوجنز او نيوموثوركس، النيوموبريكارديوم. او ممكن حاجه كومن جدا في الاطفال، chronic obstructive lung disease او chronic uncontrolled asthma. فهتخليني برضك اللي احنا بنسميها في الاطفال، ايوه بنسميها في الاطفال في الادلت الانفيزيما. فهتخلي في لايرز اللنج دي بقت انفليتد جدا قدام الهارت، فبدات تغطي عليه، مش هسمع الهارت ساوند بنفس الوضوح اللي كنت بسمعه، فهيخلي كانها جايه لي من بعيد distant heart sound. او ممكن الصوت يكون موجود، مفيش مشكله في الفالف، مفيش لايرز حاجزه ما بينهم، مفيش مشكله اللي هي الاستينوزيس، مفيش لايرز حاجزه، الكاردياك ماسلز مش ويك، بس هو مفل مستخبي. طب ايه اللي هيخليه مستخبي؟ حاجه صوتها عالي زيه اندمجت فيه من اول لحظه حدوثه، فبدات تغطي على بدايه حدوثه. اشهر مثل لدوت هو الميترال ريجيرش. الصوت كويس بس هو مستخبي جوه. هنسمع دلوقتي اكزامبل للميترال ريجيرش. وزي ما اتفقنا انا مش عايزاكم تركزوا على حاجه غير انكم تلقطوا الاس 1 والاس 2 وقارنوا في الاول الاس 1 والاس 2 على الهارت بتاعنا. هل احنا قادرين نميز الاس 1؟ لا، لانه مستخبي في الصوت اللي مسموع طول فتره السيستول. تمام. اذا فانا عندي بالنسبه للانتنستي يا تزيد يا تقل يا تبعد يا تستخبى. السؤال التاني اللي هو السبلت. ايه السبلتنج؟ السبلتنج يعني مقسوم. هل الاس 1 مقسوم؟ الاس 1 نورمالي there is no splitting. ليه؟ الترايكاسبيد والميترال اخوات ماشيين مع بعض، بيقفوا مع بعض، ما بقدرش اسمع ما بينهم اي سبلتنج. طيب امال ايه اللي ممكن يعمل عندي سبلتنج؟ هو ممكن يحصل حاجه تخلي واحد ان الاوردر يجي بكلوجر لواحد قبل التاني. طب وايه اللي هيجيب اوردر لواحد قبل التاني؟ ان فرق البريشر جريدينت في واحد يعلى قبل التاني. وبرضك ايه اللي هيحصل في ده؟ هي حاجه ملهاش علاقه بالاناتوميكال على قد ما لها علاقه بالكوندكشنز. الاوردر عشان خاطر يكونتراكت جاله متاخر. جاله متاخر ليه؟ اكيد في بروبلم في الكوندكتيف تيشو. طب البروبلم ده موجود في الاي في نود؟ لا، الاي في نود هتتحكم في الاثنين مع بعض. الباندل فاس؟ لا، ما هتتحكم في الاثنين مع بعض. يبقى انا محتاجه حاجه هتبتدي تتقسم فيها لباندل وباندل تانية، زي الليفت باندل والرايت باندل. السبليتنج بيتسمى مع حالات الرايت باندل برانش بلوك والابشتاين انومالي. ده شكل الاس 1 في الاول وهو مفيش فيه سبليتنج، وده لو حصل رايت باندل برانش بلوك هنشوف السبليتد اس 1. كده احنا خلصنا الفيرست هارت ساوند. جاوبنا الاربع اسئله. caused by بيست هيرت فين، الانتنستي بتاعته، والسبليتنج. هنتنقل لتاني نورمال هارت ساوند اللي هو السكند هارت ساوند. caused by ايه؟ هي caused by closures الفالف. مين فيهم؟ السيميليونر فالفز بالظبط، الاورتا والبلمونري. يبقى انا هسمعه بيست هيرت فين؟ على الاماكن المخصصه للاورتا والبلمونري. الاورتيك اريا في الرايت سكند انتركوستال سبيس، والبلمونري اريا في الليفت سكند انتركوستال سبيس. طب دلوقتي هنجاوب على الانتنستي. هل audible الافريج مفيش مشكله، ولا accentuated عالي، ولا weak قليل؟ مفيش muffle، مفيش distant. الموضوع هنا اسهل بكتير. ايه اللي هيعمل له accentuation؟ ايوه بالظبط كده، فرق pressure gradient. طب ايه اللي هيعلي البريشر جريدينت؟ وانا البريشر جريدينت هنا ما بين ايه وايه؟ ما بين الفنتركل وما بين الارتري. مين البريشر جريدينت بتاعه اللي هيعلى؟ احنا قلنا ان الفالف اتجاه واحد، ايوه هيعلى في الارتري. طب ايه اللي هيخلي البريشر جريدينت يعلى في الارتري لدرجه ان هو يسمعني صوت اعلى؟ هايبرتنشن، pulmonary hypertensions او systemic
هايبرتنشن، فهيخلي فرق البريشر جريدينت اعلى، فهسمع الصوت اعلى. طب ايه اللي يقلل الاس 2؟ ان البريشر جريدينت ما بين الارتري وما بين الفنتركل يقل. وايه اللي هيقلله؟ ان الدم اكيد اللي واصل للارتري اقل، ما هو ملهوش مصدر تاني، الدم اللي واصل له اقل. طب وايه اللي يقلل كميه الدم اللي واصله له؟ ان بالظبط كده الدم مش عارف يعديله. زي حالات ايه؟ زي حالات البلمونري ستينوزيس او حالات الاورتيك ستينوزيس. هنسمع دلوقتي، نسمع على نفسنا، وهسمعكم برضو النورمال S1 و S2، وهنسمع الاكسنتويتد S2 في المثال اللي بعده، والمثال الاخير هنسمع الديكريزد او الويك S2. ده المثال الاول. تمام. ده المثال التاني اللي فيه الاكسنتويتد S2. لاحظوا ان ال S2 هنا صوتها هيبقى اعلى. وده المثال الاخير اللي فيه ال S2 صوتها قليل. بس لو سمحتم احنا هنسمع هنا وش موجود قبل ال S2، مش هنركز عليه خالص. احنا كل اللي محتاجين نركز عليه هو ال S2 بس. ده مثال تاني اوضح. نسمع المثال التاني ده تاني، ده اللي فيه ديكريز S2 واضح قوي. اذا فانا خدت بالي من فرق الانتنستي ما بين واحد قليل وما بين واحد عالي وما بين واحد واطي. ناخد نفس عميق بقى ونستعد للسبليتنج. الاس 2 على قد ما هو كريم في الانتنستي قصيره، بس السبليتنج بتاعه طويل. لو فهمناها هننبسط بيها جدا، وهنفهم الباثولوجيكال فايندنج اللي ممكن الاقيها. هل في سبليتنج في الاس 2؟ نفكر كده. نفكر ايه ما مكتوبه قدامنا. في سبليتنج في الاس 2 بيتسمع audible during inspiration، ما بيتسمعش during expiration. هي ايه الفكره يعني؟ ايه الفرق ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن؟ مع الانسبيريشنز الديافرام بينزل، انتركوستال بتتحرك، فبيعمل نيجاتيف انتراثوراسيك بريشر لايك فاكيوم، بتشفط الدم. منين؟ ما هو الهارت ده بيشفط الدم منين؟ اللي بيرجع له ده فينز. يبقى السيستميك فينز الاس في سي والاي في سي بيتشفط الدم بتاعهم ينزل جوه الرايت اتريوم، ترايكاسبيد فالف، رايت فنتركل، بالمونري فالف. فالبالمونري فالف بيبص حواليه، ايه ده؟ انا عندي دم كتير، انا محتاج دم وقت اطول، انا لسه مش قادر اقفل، محتاج اعدي شويه، محتاج اعدي الدم ده كله. طيب ما هو في بالمونري فينز وفي انتراثوراسيك بريشر نيجاتيف وكده على الناحيه الشمال. لا طبعا، هو الرول بتاع الانسبيريشنز مش ان انا احرك ونيجاتيف انتراثوراسيك بريشر وكده وبس، لا. فاهمين؟ لا، ده انا المفروض ان انا بعمل جاز اكستشينج. عشان كده انا وديت لللنج دم زياده عشان تعمل اكستشينج كويس. فكل الكبارز حوالين كل الالفيولاي مفتوحه، عمالين يلا جاز اكستشينج جاز اكستشينج، هات اكسجين ودي سي او 2 عشان يرجع للليفت اتريوم. بالتالي دم اقل، مايترال، ليفت فنتركل، اورتا دم اقل. اورتا هيبص حواليه، ايه ده؟ انا الدم اللي حواليه قليل، انا مش محتاج، خلاص يا جماعه انا خلصت، استنى البلمونري ازاي، انا خلصت. فيقوم قافل. فكده الاورتا قفل بدري عن ميعاده، والبلمونري بالظبط كده قفل متاخر عن ميعاده. امال ايه اللي بيحصل during expiration؟ النيجاتيف، خلينا نشوف دي الاول. النيجاتيف انتراثوراسيك بريشر قل، اللي كان قليل لا خلاص راحت الموضوع ده ورجع الانتراثوراسيك بريشر العادي، فالفاكيوم راحت، فبيرجع للدم للرايت اتريوم، ترايكاسبيد، رايت فنتركل، بالمونري اقل. فخلاص البلمونري انا خلصت، فرجع تاني يقفل في الميعاد المعتاد. مش كده وبس، الاورطه ما يسيبش حقه. شويه الدم اللي كانوا بيعملوا اكسشينج مش المفروض يرجعوا الهارت بقى عشان ضخام سيستميك سيركيليشنز، فهيرجع لي دم اكتر من اللنج للليفت اتريوم during expirations، mitral، left ventricle، aorta. ايه ده؟ انا عندي دم كتير، انا هتاخر، انا بحاول اعدي اللي عندي بس مش نافع، فاقوم جاي قافل متاخر. البلمونري هيستنى؟ لا طبعا هينتقم، هيقفل في ميعاده، فيقربوا من بعض تاني. يبقى ده ما استناش ده during inspirations، الاورطه ما استناش during inspirations، والبلمونري ما استناش during expirations، فبيحصل splitting مع الانسبيريشنز ومع الاكسبيريشن لا. طب ده في شرط. ايه هو الشرط؟
ان الانتر اتريال سيبتم از انتكت. انتر اتريال سيبتم از انتكت، ما ينفعش يتحقق الخاصيه دي غير لو هم انتكت. اوكي، وهنفهم كمان شويه دي. هنطبق الكلام ده وهنسمع الفويس الجاي. في الانسبيريشنز ايه اللي بيحصل؟ ركزوا في S2 during inspiration و during expiration. صوت الوش ده هو صوت النفس. لاحظنا ايه مع الانسبيريشن مع الوش؟ بيحصل الاس 2 بسمعه دقتين مش دقه واحده، لبط دب لبط دب. وبعد كده مجرد ما الانسبيريشن نفس يبتدي يقل شويه بلاقي قربوا من بعض لحد ما في الاخر انا مش سامع صوت انسبيريشنز، بيبقوا سنجل، مش سامع، مش قادره اميز السبليتنج ده. تمام، ده اللي هو الفسيولوجيكال. طب هو ممكن يكون في صور تانية باثولوجيكال؟ ممكن، بس خليني اسمعكم الاول الفسيولوجيكال سبليتنج وانا شايله صوت الانسبيريشن عشان الناس اللي اكيد اتضايقت من الانسبيراتوري ساوندز. ده هو نفس المثال اللي فات، بس احنا في فلتر شلنا صوت الانسبيريشن عشان ما يضايقناش. فلاحظنا ايه مع في وقت بيبقى فيه سبليتنج ووقت تاني بيقرب من بعضه ووقت بيختفي السبليتنج دوت، وقت يظهر يقل لحد ما يختفي تاني. طيب بما ان في سبليتنج يبقى ممكن ده يكون واسع او ممكن يكون ضيق او ممكن يتعكس او ممكن ما يبقاش فيه سبليتنج اكيد. فهو ده ليه السبليتنج بيبقى فيه امثله كتير. هنبتدي ناخد الامثله مثال مثال علشان خاطر ما نتلخبطش. اول حاجه هو في سبليتنج، يبقى السبليتنج ده ممكن يكون واسع. وايه اللي يوسعه؟ اللي يوسعه حاجه اخرت فنتركل فيهم عن التاني. واللي يأخر فنتركل عن التاني، انا محتاج مين اللي يتأخر باي ذا واي؟ محتاج اللي بيجي في الاخر يتأخر او اللي بيجي في الاول يتقدم. انا ما عنديش واي ان انا اقدم اللي بيجي في الاول اللي هو الاورتيك كومبوننت، انا محتاج اخر البلمونري كومبوننت. تبقى انا هاخره ازاي؟ ان الاوردر ان يحصل كلوجر للفالف يتاخر بالظبط كده. conductive abnormality right bundle branch block. طب بالنسبه للeffective inspirations والاكسبيريشن، لا هو ذا سيم. انا الانتر اتريال سيبتم بتاعي انتكت، فاذا كميه الدم بتختلف في الانسبيريشن عن الاكسبيريشن، فهسمع في الاكسبيريشن في سبليتنج وفي الانسبيريشن في سبليتنج اوسع. في الاكسبيريشن في سبليتنج، في الانسبيريشن في سبليتنج اوسع. هنسمع مع بعض مثال دلوقتي. انا حاسس ان في سبليتنج على طول، بس السبليتنج اوسع شويه في حتت وشويه يرجع يضيق، اوسع في حتت وشويه بيضيق، بيوسع وبيضيق مع الانسبيريشن والاكسبيريشن. اذا هو وايد بس مش فيكسد. انت كل شويه تقول لنا ان انا عشان احافظ على فاريشن ما بين الانسبيريشن والاكسبيريشن محتاجه يكون انتكت انترفنتريكولار سيبتم، صح؟ عشان احافظ على السبليتنج ده. طب تخيلوا معايا ان الانترفنتريكولار سيبتم ده مبقاش موجود، يعني بقى فيه AST. ايه اللي هيحصل؟ الدم مع الانسبيريشن هياخد نفس السايكل ويزيد يروح في البلمونري ارتري زياده، فهيأخر البلمونري ارتري ويقدم الاورتيك كومبوننت. طب مع الاكسبيريشنز الدم فرحان اهو انا راجع الليفت اتريوم والاورطه هينتقم، بس للاسف شويه الدم اللي بيروحوا للليفت اتريوم ما بيلحقوش يوصلوا للاورطه، لانهم بيروحوا على طول بفرق البريشر جريدينت ما بين الليفت اتريوم والليفت والرايت اتريوم ويتحركوا للرايت فنتريكل، فيودوا الدم تاني للبلمونري اكتر فيتاخر، والاورطه ما وصلوش دم فيفضل ثابت في مكانه، فيفضل all the time في fixed splitting موجود. هنسمع لها مثال دلوقتي مره مع الانسبيريشن وبعد كده في فلتر هشيل صوت الانسبيريشنز ونسمعه لوحده.
هنشيل صوت الانسبيريشن بفلتر عشان نسمعه اوضح. بس انتوا هنا لاحظتم ان سواء انسبيريشنز او اكسبيريشنز الاس 2 فيكسد سبليتد. لاحظوها اكتر معايا لما هشيل صوت الانسبيريشن. الفكرة كلها ان انا لغيت الافكت اوف انسبيريشنز اللي كان عامل فرق، وواحد بيقفل قبل التاني وواحد بيقفل بعد التاني. المنظر بتاعه بيبقى وايد فيكسد سبليتنج. يبقى الوايد سبليتنج لوحده سببه رايت باندل برانش بلوك، وايد فيكسد سبليتنج سببه بالظبط اي اس دي. هتلاقوا في الكتاب مش مكتوبه بوضوح قوي، يا ريت نوضحها مع بعض. وعندنا كمان البارادوكسيكال سبليتنج. هو يعني ايه كلمه بارادوكسيكال؟ ايوه، بارادوكسيكال معناها حاجه انا كنت متوقع انها تحصل حصلت بالعكس. يعني انا كنت متوقع فلان يطلع الاول لقيته سقط. ايه ده؟ هل ده ينفع؟ فانا متوقع ان الاورطه يسبق البلمونري، فبص لقيت البلمونري هو اللي سبق الاورطه. ده حاجه بالعكس. طب ايه اللي حصل يخلي البلمونري يسبق الاورطه؟ حاجه خلت البلمونري يقفل بدري. ما عنديش حاجه تخلي الفالف يقفل بدري، بس عندي حاجه ممكن تاخر الفالف. زي ما بتفكروا. ايوه بالظبط، الليفت باندل برانش بلوك. فوصل الاوردر للفنتركل يكونتراكت متاخر، فبالتالي وصل الاوردر بعد كده للاورطه ان هو يقفل متاخر. طب عشان كده بس سموه بارادوكسيكال؟ ما اكيد في سبب تاني. هو بصوا معايا في الصوره اللي تحت. during inspiration ايه اللي بيحصل؟ during inspiration البلمونري كومبوننت بتبعد والاورتيك كومبوننت بتسبق. تمام. العكس بيحصل مع الاكسبيريشن. اوكي، هنحط الصوره فوق. ده الاكسبيريشن. طيب عايزين بقى يحصل انسبيريشن. انا هنقل الاسهم بس عشان تتوضح. سهم البلمونري خدته بنفس اتجاهه، وسهم الاورطه خدته بنفس اتجاهه. فايه اللي حصل؟ قربوا جدا من بعض، فبداوا ان هم يظهروا في الانسبيريشنز على انهم اس 2 من غير سبليتنج. تمام، واضحه دي؟ يبقى بارادوكسيكال ليه؟ لان البلمونري بيقفل قبل الاورطه عشان في ليفت باندل برانش بلوك، ولان المفروض ان البلمونري مع الانسبيريشنز مع اخذان النفس بيرجع لورا والاورطه بيطلع لقدام. فبوضعهم الجديد اما حصلت الفسيولوجيكال ميكانيزم اللي بتحصل في الانسبيريشنز اللي هي ثابته، بدل ما كانوا بيبعدوا قربوا، فسموه بارادوكسيكال. وممكن ما يحصلش سبليتنج من الاساس. طب ايه بقى اللي يخلي السبليتنج يروح في الانسبيريشنز والاكسبيريشنز فيسمعني حاجه اسمها سنجل اس 2؟ هو انا لو عندي سيفير استينوزس في ارتري بسمع صوته كويس؟ مش احنا قلنا الاستينوزس ده بيقلل فالق البريشر جدا فبسمعهوش؟ لا، مش بسمع صوته كويس، بس بيفضل موجود لحد مرحله معينه الصوت بيقل جدا لدرجه I can't detect، فبيبين لي كانه سنجل اس 2. يبقى دي مع حالات السيفير اورتيك ستينوزس او السيفير بالمونري ستينوزس. كده احنا خلصنا النورمال هارت ساوند اللي هو اس 1 واس 2، وجاوبنا في كل واحد على 4 اسئله. caused by beast heart train، الانتنستي اخبارها ايه، والسبليتنج. هنتكلم بقى على الاديشنال ساوندز. ايه الاديشنال ساوندز؟ ساوندز غير النورمال بتتسمع. زي ايه؟ دي صوره تجميعيه لهم: اس 4 اس 3 ايجكشن كليك او ميد سيستوليك كليك والاوبننج سنيك. الصوره هنا موضحه بالاماكن بتاعتهم بالكومن كوزز اللي بيحصل وبسمع فيه الاصوات. نبدا اول حاجه بالاس 3. هو احنا قلنا النورمال هارت ساوند اس 1 واس 2. تمام. اس 3 ده بيحصل ليه؟ بيقول لك اما بيحصل رابط فيلنج للفنتركل باي بلاد فيبتدي يحصل فايبريشن خفيف فيسمعني صوت الاس 3. اذا فالاس 3 ده فايبريشن خفيف، هل هو هيبقى بيتش بتاعه كويس؟ لا، ده له بيتش ساوند. اذا فهيتسمع بالبيل ولا بالدايفرام؟ بالظبط هيتسمع بالبيل. هو الاس 3 ده رابط فيلنج اوف فنتركل. رابط فيلنج يبقى في المرحله الاولى من ايه؟ من الدايستول. اذا فانا لو سمعته هسمعه بعد الاس 2، بعد الاس 2 بمسافه قصيره. تمام. ليه؟ لان هو في الرابط فيلنج ستيج. طيب هل هو باثولوجيكال اول ذا تايم؟ لا،
الاطفال الصغيرين ممكن اسمع فيهم S3 with normal heart rate، وخلي بالنا S3 with normal heart rate. بس ممكن يكون باثولوجيكال في حالات الفوليوم اوفرلود زي مثلا لارج VSD، او في حالات الكونجستيف هارت فيلير، وهنا بيكون اكمل معاه تاكيكارديا وبيعمل لي صوت مميز اسمه جالوبريزم. هنسمع مع بعض الاس 3 ونميزه ونركز كويس جدا. احنا عرفنا الكواليتي بتاعت اس 1 واس 2. هنلاحظ ساوند كمان لو بيتشد. احنا على فكره سامعين هنا بالبال بتاعت السي سكوب، وحاطين السماعه بتاعتنا على الايبكس عشان نسمعه كويس. تمام. فهسمع ساوند بعد الاس 2 ساوند كمان. تمام، مركزين في النقطه دي. هسمع ساوند كمان بعد الاس 2. تمام، سمعنا S1 S2 بعدين في ساوند كمان. طب معلش انا هتلخبط هنا ما بينه وما بين السبليتنج. يا جماعه احنا ما بنسمعش السبليتنج غير على البلمونري اريا، عشان ما بسمعش البلمونري كومبوننت غير على البلمونري اريا. امال الاس 3 انا بسمعها على الايبكس. انا الاس 3 لو بيتشد ساوند، امال الاس 2 ده هاي بيتشد ساوند، ففي فرق كبير ما بين الاثنين. طيب ده الاس 3 لو ما فيش تاكيكارديا، امال دي بيسمعني صوت زي جرية الحصان، بنسميه الجالوب ريزم. هنسمعه مع بعض دلوقتي. الصوت مميز جدا، يهمني قوي الصوت دوت. تقدروا تعملوا له ديتكشن. هو مش هيدخل لنا في الامتحان، بس ده فرق حاله. هقول لها انت محتاجه تروحي الاي سي يو او محتاجه سكندري هوسبيتال، ما ينفعش ان انا امنجها في برايمري هوسبيتال. وما بين حاله بقول لها ده نورمال هارت ساوند وده بيبي صغير واحنا سامعينه فيه. صوت الجالوب مميز جدا جدا. خدوا بالكم من الطياره، احنا قلنا اللو بيتشد ساوند بسمعها بالبل. هو فكره البل ان ما فيهاش طبقه الديافرام اللي موجوده على البوردرز دي، فلو انا بسمع بيها لازم اسمع بلايت تاتش، لايت بريشر. اما لو انا اتكيت عليها فالسكين بتاعي بيدخل وبيعمل لها كاني عملت فانكشنال دايفرام، فمش هسمع حاجه. اذا فلو انا ضغطت بسماعتي، خد بالك من النقطه دي جدا، مش هتسمع كويس. طيب نيجي للاس 4. هو الاس 4 فيسيولوجيكال ساوند؟ لا، ده ادد ساوند. طيب الاس 4 ده بيتسمع فين او بيتسمع امتى؟ خلينا نعرف هو بيجي من ايه عشان نعرف بيتسمع فين او امتى. هو بيحصل نتيجه وجود اتريال كونتراكشنز، واتريال كونتراكشنز بيحصل اكيد يعني زياده الاتريال كونتراكشنز الفسيولوجيكال اللي بيحصل. تمام، ففي حاجه باثولوجيكال حصلت خلتني اسمعه. تمام، فهو اولويز باثولوجيكال. طب بما ان هو بيحصل نتيجه الاتريال كونتراكشن، هو دي اخر مرحله ولا اول مرحله في الدايستول؟ بالظبط، دي اخر مرحله. يعني انا بسمعه بعيد خالص عن S2، او بمعنى اخر بسمعه قبل S1 على طول. اما بيتسمع مع وجود تاكيكارديا بنسميه سميشن جالوب. هنسمع كده الاس 4 مع بعض، نركز كويس جدا في صوت بيظهر قبل الاس 1. تمام، يعني هنسمعه قبل الاس 1. هنسمعه فين؟ هنسمعه على الايبكس. هنسمعه بايه؟ ايوه، هنسمعه بيه الدايفرام ولا بتكون الكون. نتنقل لحاجة تانية من الادد ساوند، بس اللي احنا قلناهم الاولانيين دول بيتسمعوا في الدايستول. هنتنقل لحاجات بتتسمع في السيستول. الكليك ساوند، كليك من اسمها فهي هاي بيتشد، طرقعة. تمام. ايجكشن كليك، يعني كلمة ايجكشن دي احنا كنا سمعناها قبل كده زمان في الكاردياك سايكل. ايوه، الايجكشن فيز اوف سيستول. هو الايجكشن فيز اوف سيستول ده مين اللي بيفتح؟ بالظبط كده، اللي بيفتح مين؟ السيميليونر فالفز. فهتتسمع في سيميليونر فالفز ما كنتش بسمع له صوت وهو بيفتح، هبتدي اسمع له صوت. طب هسمع له صوت ليه؟ لانه باثولوجيكال، فبتحصل مع البلمونري ستينوزس او الاورتيك ستينوزس. طيب احنا قلنا ان احنا بنسمعها في السيستول وبنسمعها في مرحله الايجكشن، يبقى مش هتسمع لازقه خالص في S1، بس هتسمع قريبه منها. تمام، نتيجه وجود ستينوزس في الاورتيك او البلمونري. خلينا نسمعها كده مع بعض. يبقى هسمع S1
بعد كده هسمع صوت ترقعة صوتها اعلى شويه، بعد كده هسمع صوت S2. يبقى انا سمعت S1 وصوت وبعد كده S2. طب معلش انا هميزها ازاي من S4؟ انا مش عارفه اميز. سهله جدا. الاس 4 انت بتسمعها فين؟ بسمعها على الايبكس، او بسمعها على الليفت لور ستيرنال بوردر. طيب تسمعها بايه؟ بسمعها بالكون عشان هي لو بيتش ساوند. دي بتسمعها على الاورتيكال بالمونري اريا، وبتسمعها بالدايفرام لانها هاي بيتش ساوند. ده لو انت ما انتش قادر تميز موقعها بالظبط. اذا فعشان كده قلنا مهم قوي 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 تبقى عارف انت بتسمع سيستول ولا دايستول، والاهم انت بتسمع فين وبتسمع بايه، مش بتسمعه وخلاص. تمام. في نوع تاني من الكلاك بنسميه الميد سيستوليك كلاك. ايه الميد سيستوليك كلاك دوت؟ من اسمها هي بتحصل في الميد سيستول، وكلاك يبقى صوتها عالي. إيه صوتها عالي يبقى بتتسمع بالدايفرام. طب هو ايه اللي بيفتح وبيقفل مع السيستول؟ اللي بيفتح في السيستول هو بالظبط كده الاي في فالفز. تمام. بشوفها بما انها الاي في فالف فانا هسمعها على الايبكس كويس لان هي مخصصه للمايترال فالف ديزيز اسمه مايترال فالف برولابس. الفكره ان المايترال فالف مش زي المالكو ابيتيشنز، لا هو بيقرب من بعضه عادي. تمام. وبيبقى قافل، بريشر بيزيد في لحظه ما بيقدرش يصمد قدامه، وبيحصل كليكايه ديت. وبعدها بسمع الميرمر اللي هناخده كمان شويه المحاضره الجايه ان شاء الله. يبقى الفكره فيه ان هو كليك بيحصل فيه نص السيستول او قرب اخر السيستول. تمام. وبيفولد بليت سيستوليك ميرمر، حتى بنسميه كليك ميرمر سيندروم. بيبقى كاركترستيك لحالات الميترال فالف برولابس. فاضل كمان اللي هو الاوبننج سنيب. اوبننج يعني مع حاجه بتفتح. احنا خدنا فتحه السيميليونر فالفز، يبقى انا هنا في فتحه تريكاسبيد او ميترال فالف. تمام. وبما ان هو فتحه تريكاسبيد او ميترال فالف يبقى انا بدور في الدايستولي. تمام. بتحصل بعد الفتحه على طول، يبقى بتحصل قريبه جدا من الاس 2. تمام. يبقى هي هيرز في الدايستولي بتتسمع بعد اس 2، بتتسمع بما انها ميترال يبقى بتتسمع على الايبكس. هي هاي بيتش ساوند عادي مش لو بيتش ساوند. طب انا بسمعها في حالات ايه؟ بسمعها في حالات الميترال ستينوزيس. يبقى هو هاي بيتش ساوند بيتسمع في حالات الميترال ستينوزيس، وبما انه اوبننج بيتسمع في الدايستولي. فاضل لنا اخر واحد خالص اللي هو الفريكشن راب او البريكارديال راب، which is ملوش علاقه بالكاردياك سايكل. انت بتتكلم في البريكارديوم. بريكارديوم يبقى فيه ديزيز في البريكارديوم. هو النورمال بريكارديوم 2 لايرز وما بينهم سيم فيلم اوف فلويد، فبيتحركوا مع بعض من غير ما يعملوا صوت. انا دلوقتي بحرك ايديا ما بيعملوش صوت. طب تخيلوا مع بعض بقى ايه اللي بيحصل بقى؟ اللايرز دي تخنت والفلويدز اللي ما بينهم اختفت، فبدأ بحتك، هبتدي اسمع الصوت. بنسمي الصوت هنا scratchy sound. طب بما ان هو ملوش علاقه باس 1 واس 2، هو تو اند فرو ساوند شغال طول الكاردياك سايكل. بيست هيرت فين؟ بيتسمع حلو جدا على اللور ليفت ستيرنال بوردر. لو خليت العيان يعمل ليننج فورورد هسمعه اوضح، لو عملت بريشر بسماعتي اكتر هسمعه اوضح. تمام. وانس ظهر الافيوجن الصوت ده هيختفي. وانس ظهر الصوت هيختفي ليه؟ لان هو الميكانيزم ان ما بقاش فيه سين لايرز، فبقى فيه احتكاك ما بين الاتنين لايرز. طب انا خلاص خدليت فيه فلويدز تاني، والفلويدز ده كمان بتزيد زي بريكارديال افيوجن كده، يبقى خلاص مش هيحصل ان انا اسمع الصوت. كده احنا الحمد لله خلصنا النورمال ساوند وخلصنا الادد ساوند. ده جزء كبير من المحاضرة. فاضل لنا بس الميرمرز في الكومنت بتاعنا. خلينا نسمعكم صوت الميد سيستوليك كليك. احنا قلنا ميد سيستوليك كليك هتتسمع فين بالظبط؟ في السيستول. نسمع كده الساوند بتاعها. ده الميد سيستوليك كليك. هنسمع كمان صوت السناب.
السناب بيحصل امتى؟ ايوه في الدايستولي. هاي بيتشد ساوند بيتسمع على الايبكس بعد الاس 2. فاضل صوت الرب، وده شبيه جدا بصوت البلورال رب لو حد فينا سمعه. الصوت هنا ملوش علاقة بالكاردياك سايكل، مسموع all over. تمام، وعرفنا الكرايتيريا الموجودة فيه بتميزه. كده احنا خلصنا المحاضرة بتاعتنا. عايزين نختبر نفسنا بس في النقط اللي هنسمعها دي. يا ريت لو معنا ورقة وقلم ونجاوب ونشوف اجاباتنا هتبقى تمام ولا ايه. ده اول تيست. اللي بعده كمان واحد. هتعمد تحط الاتنين دولت ورا بعض. واخر ساوند. الصوت الاول كان نورمال هارت ساوند بالظبط. الصوت التاني كان جالوب ريزم. الصوت التالت كان وايد سبليتنج. الصوت الرابع كان accentuated second heart sound. اتمنى اكون قدرت اوصل لكم المعلومه بقدر الامكان. سماع الاديشنال ساوند صعب جدا في الاول. نركز كويس واحنا بنسمع ان احنا عايزين خطوه بخطوه نميز الصوت، نميز احنا سيستول ولا دايستول، نميز في ادت ساوند ولا لا او علاقتها فين. المكان اللي انا سامع عليه بيساعدني كتير جدا جدا ان انا اميز الصوت ده ايه. ان شاء الله هيبقى فاضل معانا محاضره الميرمر، هناخدها المره الجايه. اشوفكم بخير.